Intervention تاع واحد قال لك les policiers, les militaires prenaient les mêmes cachets durant les années 90. نقولوا non، نقولوا الكابتاغون خلقوه هنا، d'accord. هاد السيد هذا ما على بالش قداه في عمرو، والله ما على بالو واش قاعد يقول. انا كنت في les années 90 وما كليت حتى cachet وما كنتش chambrette، donc على بالي واش كاين في les années 90. Donc ما كان لا تهضروا هضره ما تعرفوهاش، والله حكاوها لكم، والله سمعتوها في القهاوي. زينو يقول on vit une crise politique sanitaire, une crise politique sanitaire très très grave. On vit une crise اكثر من sanitaire، sécuritaire à tous les niveaux، financier، sanitaire، politique، économique، social، à tous les niveaux. بوزبل تاع بوتفليقه، بوزبل هذاك déjà هو نهار سرق الاملاك وحول الاموال من السفارات اللي جاو وراه تعلموا عليه، donc يشريو باسم السفارات، ومن بعد السفارات تتنازل والخارجية تتنازل ب le dollar symbolique للشخصيات. يعني من لحيته تفرجوا كان هما واش اختراع، هما مش قاعدين يخترعوا في طريقه السرقة ولا ماشي. اكون جاو يسرقوا بطريقة ما نعرفوهاش ونفيقوا بها انا نفرحوا، قال تعلمنا حاجة. يدهم دواب، هما مش يسرقوا او وضع يد. تعرف انت وضع يد معناتها يدي لك حاجتك في وجهك وتبلع. هذا واش قاعدين يديروا، جابوا لك رايس حتموه عليك، وكاع les bureaux de vote يقولوا مدرحين ب les vidéos، بالفيسبوك، ب les réseaux sociaux، بالشهادات نتاع الناس، وحطوه لك رايس. رايس اصلا متهم انه بنو كان خدام مع البوشي، بنو واش من سلطة عنده؟ كون ما يشتع باباه، معناتها بنو كان l'intermédiaire تاع باباه. Donc شكون اللي كان خدام مع البوشي وفي la drogue وفي ال narco-terrorisme؟ هذا التفون. برك جابوا لك رايس ما قدرش يربي ولادو، جاي يحكم في شعب. Et la preuve بهدلنا في برلا، بهدلنا مع اردوغان، يعني تبهديله، يعني vraiment تبهديله، والله تبهديله، اقسم بالله العلي العظيم. Je serai l'homme le plus heureux، نكون اكبر انسان يعني فرحان في الدنيا هذه كون يخرجوا décret ينحي لي الجنسية الجزائرية. و honnêtement من قلبي كون غير ينزعوا لي الجنسية الجزائرية par un décret، parce que درك لحقنا المرحلة لكن انا جزائري كيما تبون والله ينعلها جنسية وما عنديش جنسية اخرى، à part نقعد apatride دون جنسية وما ننتميش لنفس الجنسية اللي فيها شنقريحه وتبون وجنرالات الاركان. Juste pour préciser que كاين بزاف الناس حاسبين بلا مسيو رحماني عايش في فرنسا عنده الجنسية ديال فرنسا. لا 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 Voilà exactement. لا لا Pour préciser. ما عنديش même pas اللجوء السياسي. باش تعجبكم هذه زعما تحبسوا ديروا الضغط، والله عندي حوايج اخرين نا plaisir عليكم. يا سلطان qui dit انيس الحماني. ما يقوليش انيس وما نجاوبوش، يقول لي انيس. Non. انيس روح للنهار. قال لك علاش il est intouchable؟ شكون؟ علاش il est intouchable؟ Parce que maintenant مازال ما خرجوا له حتى قضية، alors كنعرفوا بلي il est impliqué في la corruption وفي ال blanchissement d'argent بزاف. يا اخي يهديك الله، تبون هذا الرايس نتاعك من اكبر الناس impliqués في la corruption في les logements. La preuve البونديه اللي كانوا معاه كل ما هم ولات. تحوسوا على انيس رحماني. او خليت البهيم ورحت للبردعه، خليت المعلم ورحت للخديم تاعو. ياهم قدامك تاع الصح. شو من انيس رحماني؟ انيس رحماني كلب سيادة، زفر له يجي زفر له يروح. تاك عندك ناس نهبت المليارات، ناس جابت الكورونا فيروس طلقتو في وسط الشعب. تحكي لي على انيس زبل وما اسموش انيس رحماني، لانه رحماني un nom de famille عريق في الجزائر وعريق في كاع شمال افريقيا، ما يهزوش كلب كيما هذاك انيس. Il y a une question de M. Lorin, M. Rahmani, qui va s'occuper, parce qu'il y a eu une femme malade, c'est-à-dire Madame Dayan, qui a un cancer de life. Cancéreuse مرمدوها. Elle a été enlevée par des, يقولوا par des policiers, ومن بعد حطوها في l'autoroute. شيء مؤسف. ماشي مؤسف، جريمة. جريمة. قال لك رحماني كي قال بوليسية عنيف، يكون من النهار الأول البوليسي دخل في وسط الشعب، حطيتوه وعفستو عليه ودفنتوه لتم sur place في القدرة، واحد ما يدي مدام بايا. لكن نتوما سلمية سلمية، المسيح عيسى نتوما، هذا هو ال résultat، خلي ياكلكم السبع. حميد يقول quelles sont les actions pacifiques concrètes du pays en Europe? C'est une offensive diplomatique au niveau international et au niveau des multinationales qui va avoir lieu très bientôt. Bien sûr, la décision elle est collégiale au niveau du club. قلتها déjà البارح بعض نحاو live، mais يقدروا ال live نحا فيسبوك، اللي نحاه يوتيوب وما زالش الفيسبوك، الناس يقدروا يشوفوه. انتصار يقول لك y a des coupures comme hier. مدام انتصار heureux de vous revoir parmi nous. كما يقولوا مدام انتصار ذكرناك في غيابك البارح. Je suis heureux que vous reveniez au live et au CRUA et éventuellement au FFV. بعد ما كنت ضحية نتاع ذباب مندس علينا، لكن كما يقولوا ما يبقى في الواد غير حجارو. Diouchka Chaïb, je vous passe le bonjour, il insiste, donc voilà. Je vous passe le bonjour et mes respects. Apparemment, il n'y a pas d'autres questions dans كلمة ختامية مسيو رحمن؟ لا عندك سؤال حول موضوع معين، sinon كلمة ختامية تفضل. Rien de spécial. Bah écoutez، كلمة ختامية نعاود نقولها كما قال طارق بن زياد الأمازيغي الحر اللي فتح الأندلس: العدو من أمامكم هو تبون حكومته والجنرالات اللي وراه. البحر من ورائكم هو الموت اللي وجدوها لكم هاد الناس، الموت الاقتصادي الاجتماعي والموت حتى من الناحية الصحية. فعلى الشعب أنه يتوعى ويتخذ الإجراءات والتدابير اللازمة باش يدافع عن نفسه، والكريا مفتوح من أجل التمثيل السياسي في حالة المقاومة الفعلية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.